حبيبتي، وين راحت اختك؟ غير تجي. ماماتو، انا اريد منك اشتري مكياج وحاجاتي. طبعا حبيبتي، شي تردين؟ هسه شوكت تجي اختك؟ يلا تعالي آلاء، آلاء. هسه تجي ماماتو. يلا ماما، خلنا نروح. اجيت، يلا خلنا نروح للسوق. تعالي حبيبتي، قاعدة شوية، خلينا نرتاح ونروح. اوف، اختي ملابسها احلى من ملابسي، لازم اقوم. زينب، وين رايحة؟ ماماتو، انا رايحة هسه شوية واجي. يلا بسرعة تعالي، لأن ورانا نروح للسوق. يلا زينب، تعاي. ها ماماتو، جيت. يلا خلنا نروح للسوق. يلا تعاي قعدي، يلا تعاي. يلا حبيباتي، قوموا خل نروح للسوق. أنا وأني هم حلبس حجابي. تعالي أختي، يلا تعالي ماماتو، يلا ماما تعاي. يلا فتحي الباب زينب. يلا خلنا نروح ماما، يلا يلا ماما تعالي، خلنا نروح بالدار. هسه أختي زينب هسه جايين. هسه جاية حبيبتي، يلا روح. بعد ما وصلوا للسوبر ماركت، فاصل ونواصل. ماماتو، أني حاخذ لي هذا الشبساية واروح هناك ادور على شي لذيذ. ماما، سأنا من الاشياء اللي اريدها ذني، هذا حلم، هذا البسكت احبه، هو هذا الجلتي، هذا البسكت اموت عليه. أنا شنو هاي الحلويات كلها؟ ماما، غير خاف يجونا خطار، غير نقدم لهم حلويات، لا شو نقدم لهم ماما؟ كلامك، يلا نروح. يلا تعالي ماماتو، اختاتو، يلا تعالوا، يلا تعالي ماماتو، أنا حقف هون. اجيت اختي حبيبتي، أنا من حقف يمي. عينت في العلاقة، خلنا نلم مسواك بإيدي أنا. هوش عيني، هوش هاي العلاقة. خلنا ناخذ برتقال وكرز وخضرة واخذ هذه معكروني. يلا تعالن بنات، شيلن وياي علاليقنا الثقيلات. يلا تعالن شيلن. هاك يا ولد، هاي الفلوس. يلا نروح محل الفساتين. ماماتو، شو تسوي بالفساتين محل؟ يلا امشي هسه. ولد، حاخذ لنا هذا الفستان واجيب لك الفلوس. عيني، خليهن على هاي الفوق. يلا بنات، يلا خلينا نروح بسرعة، بلكت نلحق. يلا مشينا نروح قبل السوق يتم عليه هيك تصير زحمة. تفضل يا نسوان، هذا الحذاء اللي يخبط. يا ولد، يا ولد، طيب ذاك الحذاء. تدللي، هسه حنزل لك اياه، سعره 10. شكرا. بنات، تمشي، خلينا نروح، يلا بسرعة عايزة. تعال يا ولد، اشترى هذا الحذاء يخبط. يلا خلينا نطب هذا المحل المكياج، خلينا ناخذ هاي المكياج وخلي الفلوس هنا. عليك الفلوس هنا. انا ايه، خلي، تعالوا، هاي المجوهر. اريد هاي القلادة بعلبة وحدها، اريد هاي التراجي والمحبس بعلبة وحدها، واريد هاي القلادة بعلبة وحدها، والقلادة والمحبس قصدي. شكرا عيني. عفوا. تعاي، هاي المجوهرات، اشتري مجوهرات. يا ماما، خلينا نشوف لنا تاكسي، تاكسي، تاكسي. يلا صعد يا ماماتو، يلا صعد حبيبتي. يلا تعالي طب حبيبتي، تعالي طب زينب، تعالي طب آلاء. يلا بسرعة، ورانا مسواق لازم نعزله كله. يلا بسرعة، لا تتأخرن. يلا ورانا تعزيل المسواق كله. أختاتو، ماما شو سوت ثاني؟ ليش جابت؟ والله ما أدري أختي حبيبتي، ايش بيها ماما؟ شو جابت كل ذني إلنا والله. يلا زينب، آلاء، تعالي نطب. يلا تعالي نطب لها، صحت علينا ماما. يلا نخلي المسواق هنا. ماما، أني محلي مالي من المسواق، أنا حروح لغرفتي. أوكي ماما، توني محلي، حروح لغرفتي. وخري شوي اختي، خلنا نروح لغرفتي. حبيبتي حتى انا حروح، تعبت. ماما انت تعبتي، انا حازم السوبر. يلا خلنا نودي الخضروات، اروح للمطبخ اوديها، وهذاك الفستان مال امي ما ادري ايش تسوي بيه. خلنا نروح اودي لغرفتها. تعال خلنا نروح اودي لغرفتي. انا باخذ ذني مالاتي اوديهم بغرفتي. يلا انا تعبت، اريد اسوي انظف البيت، انا براها اسوي لهم غدا. بعد ما سوت الغدا ورتبت البيت. فاصل ونواصل. هسه أنا خلصت البيت كله تنظيفه، نظفته. يلا خلنا نروح أسفر السفرة مال الغدا لأن سويت غدا. يلا بسرعة خلنا نروح أجيب الغدا وأخليه هنا عند صيح أمي وأختي. هاي الدجاج، يلا خلنا نسفر السفرة وأخليها وأجيب العصاير والصمون. خلنا نخليها. يلا خلنا نروح أجيب العصاير هسه والقلاصات. جبت العصاير هسه، يلا خلنا نخليه هنا. بعد ورا بس أروح أجيب الخبز. يلا خلنا نروح أجيبه. جبت الخبز، خلنا نخليه هنا وأصيح على أمي وعلى أختي. يلا خلنا نصحي ماما وأختي. ماماي ماماي ماما، يلا تعاي جهزي الغداء، تعاي تغدي. يلا تعاي ماما، تعاي أختي، تعاي تغدي. جاية حبيبتي، هسه حاجة أتغدى. هسه جيت حبيبتي، سويت الغداء، هسه أريد أتغدى. تعاي حبيبتي. ها أختاتو سويتي الغداء، يلا خلنا نتغدى، يلا ناكل. بعد الأكل فاصل ونواصل. يلا ماما أنا حروح أشيل السفرة، أذبها بالزبالة. هسه حاجيك أنا شوية وأجي. ماما أنا حروح لغرفتي، نظفت كل شي ورتبت وعزلت المسواق وسويت غدا، وأنا هسه حروح لغرفتي شوية أرتاح. وأنا هم ماماتي حروح لغرفتي وارتاح ماماتي. okay؟ okay حبيباتي، روحي ارتاحي. وأني آلاء شوي وأجيك لغرفتك، okay؟ إني أريد أحكي وياك بشغلة. يلا أنا رايحة لغرفتي ماما. يلا bye bye. وأنا هم رايحة لغرفتي. يلا bye bye ماما، أروح لغرفتي شوية أرتاح. وأنا خلنا أطلع الهدية لآلاء وأعطيها إلها. يلا بسرعة خلنا نروح أطلعها من الكنتور. خلنا نروح لغرفتي شوية أرتاح، والله تعبت من الصبح اللي هسه أشتغل، والله ارتاحت شوي. يلا خلنا نروح لغرفتي على الأقل أرتاح لي شوي. يلا خلنا نسد الباب. شو أسوي هسه؟ فكري فكري شو أسوي؟ خلنا نفكر شو أسوي. أوف شو أسوي؟ احترت. أوف شو أسوي هسه؟ ماما ها تعالي، طبي طبي، تفضلي ماما. تعالي حبيبتي، بس وقفي شوية، خلنا ذني. شنو ذني ماما؟ حبيبتي ذني هدية مني إلك. أريد هم ماما جايبت لك هدية، هات هاي أخذيها إلك. wow شكرا حبيبتي، تتمناها. يلا bye bye حبيبتي. يلا خليني أفتح شعري وألبس الفستان وأسوي مكياج. يلا متحمسة، wow على هذا الفستان. يلا خلنا أبدل وألبس. بعد ما بدلت ملابسها وفتحت شعرها. فاصل ونواصل. يلا خلنا نطلع الهدية مال أختي وأعطيها إلها. يلا خلنا نروح أعطيها إلها. لبست الفستان وفتحت شعري. يلا خلنا نروح أعطيها إلها. نبراها أجي. إيه يلا خلنا نروح. خلنا نسد باب غرفتي. عامل البزونة الطويل للغرفة أوسع. وخلنا نروح. أختي تعالي اقعدي يمي. يلا تعالي خلنا شوي نحكي ونسولف. شنو هاي الفيديو؟ تعالي قاعدي نمشي. أختي هاي الهدية إلك. شكرا أختي على الهدية حبيبتي. يلا خلينا نسولف حبايبي. وصلنا هنا نهاية الفيديو. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الاشتراك. و bye bye. هذا أول فيديو إلي بالقناة، دعموني، أنا أحبكم، تابعيني، bye bye.